عايز تنظف صدرك من البلغم والتهابات وآثار التدخين وتقضي على الكحة والسعال ومشاكل الجيوب الأنفية؟ تعال أقول لك السر. في كوباية مية مغلية حط فيها نص معلقة زنجبيل ونص معلقة كركم وفصين توم مهروسين وغطيه لحد ما يدفى. بعد كده حط عصرة ليمون ومعلقة عسل نحل. اشرب كوباية قبل النوم، هينظف صدرك من البلغم وآثار التدخين. جربها وهتدعيلي. متنساش تصلي على النبي واعمل شير عشان غيرك يستفيد. اكتب كركم في التعليقات يوصلك الجزء الثاني. دمتم بصحة يا رب.